السلام عليكم وصباح الخير وصباح النور. اليوم كنتواجدوا في اكبر مول في اسبانيا. صراحة المول تبارك الله كبير، هانتوما كتشوفوا من هنايا حتى لهيه. غنديروا واحد الجولة في هذا المول، صراحة فيه ماركات عالمية وماركات زوينين. والحاجة اللي شافتني انه حنا دابا في اسبانيا، ولكن جميع ال matricules ديال الطوموبيلات كاينين ديال فرنسا، كاين هنايا فرنسا كلهم تكبروا اسبانيا، باش تعرفوا ان الاسعار في اسبانيا راه رخيصة شوية. وغنديروا هذه الجولة، خليكم مع الفيديو ما تزبيوش. وكما كتشوفوا جميع الارقام ديال الطوموبيلات راه matricule ديال فرنسا، لانه قضية فرنسا راه غالية بزاف. انا دابا شنو قلت لكم؟ دابا حنا الله يعطيك الصحة سي حسين، تحية لسي حسين هو معنا. ها هو شفتوا حنا دابا راه كاينين في فرنسا، ولكن مع العلم اننا في اسبانيا. باش ديال السراويات هادو حنا غادي دابا كنشوفو نتقداو. صراحة ومن بعد تقدينا، خلصنا كاش وحنا غاديين فرحانين بهاد التقديه اللي تقدينا. كما شفتوها صراحة انه اول محل بدينا به. والخوت دابا حنا في قلب المول اللي كنديروا واحد الجولة كبيرة، وها هما دابا الاستعداد ديال راس العام قريبه ان شاء الله. هنايا كيحتفلوا براس العام مسبقا، تقريبا كتكون الاجراءات والاستعدادات شهر قبل راس العام ان شاء الله. ونتمنى تكون هاد 2024 فالخير عليكم ان شاء الله. ها هما les accessoires. وبالنسبة لي صراحة هذا المول هذا كيذكرني ايام ديال الخليج، يعني بصراحة كتشوف انه واحد المول زوين تبارك الله. مع المدينة اللي كاين فيها ما كاينش شي مول تقريبا كبير ولا شي حاجة، ولكن هذا زوين صراحة. دابا اخر سنة راه التجهيزات ديال راس العام موجودين كما كتشوفوا هما. يعني نتمنى 2023 تكون داز شوية، و2024 تكون بخير وعلى خير على بركة. تحية الناس ديال قطر، عقبالكم ان شاء الله انتم تكونوا هنايا ان شاء الله باذن الله. واحد دابا دخلنا هاد المكاسه، تقريبا دابا كاع حوايج الشتوى راه موجودين، بالنسبة للجاكيت، بالنسبة les sous-vêtements، بالنسبة حتى les bottillons، وحتى les survêts، شي حاجة efficace، وحتى la qualité زوينة، وحتى الثمن راه زوين. كاين اثمنه جد مناسبة، شي حاجة من 60 اورو، 25 اورو، وانسان كيمشي على قد جيبو. ودنا دابا نشوفوا هاد ال haircut تقريبا style قديم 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 يعني. وحتى تشوفوا راه ال matricule فيها ديال فرنسا، لانه كما قلت لكم دابا حنا في الحدود ما بين فرنسا واسبانيا. وهاد les bottillons تقريبا دايرين 40 اورو، la bonne qualité، وحتى جلدي زوين، وحتى الخياطة راه شي حاجة. السندويتش واعر عندهم. J'avoue que... Pardon. Pardon, monsieur. اليوم احنا قدام صراحة اليوم الله يعاونكم وتهلاو في راسكم ان شاء الله. خليكم في فيديو جديد ان شاء الله باذن الله. تشاو.